17 ساهله. هذه 51 مليون. المشكله هذه اللي ما عنديش. دونك جراند اكس بلس 51 مليون. ها هي 6000 قسمنا 90 على 15 طلع 6000. واضح مسيو فهمتك. دونك بلس دونك 90,000 بلس 90,000 en stock initial en valeur plus l'entrée 1 en valeur plus l'entrée 2 en valeur plus l'entrée 3 en valeur sur stock initial en quantité donc 20,000 plus l'entrée 1 en quantité 5,000 plus l'entrée 2 en quantité 3,000 plus l'entrée 3 en quantité 6,000. الكل هذه الفورمول تاع الكام ديال 17,000. الريغل دو 3 الجيستيون كل بازي على الريغل دو 3 كل من لابرو للفينانس. دونك الريغل دو 3 ساهل برشا نجمعوا هذه وهذه وهذه نجمعوهم 40,000 51 91 ومعاهم 90 دونك 181 بلس اكس. دونك شوف 400,000 هذه استغفر الله 400,000 و51 451 دونك 541 بلس اكس جمعناها من فوقانيين جمعناها من الكل سور 20,000 25,000 دونك 28,000 دونك 34,000 تساوي 17. سامبل ريغل 3 541,000 بلس اكس يساوي 34,000 في 17 34,000 في 17. دونك لهنا احنا قلنا الفاريابل والفالور بعمرك ما تخليهم مهبول يخليهم مع بعضهم ما تخليهمش مع بعضهم. حاجتين يتهز الفاريابل غادي وتجيب الفالور لهنا يتخلي الفاريابل لهنا وتهز الفالور غادي واحده فيه. الاكس هذايا واش يعمل لهنا ولا خليه في البلاصه هذه نجيبوها لنا باش بالموا اكس ايكال 334 في 17 ونطرحوا منها 541 37,000 طلعت. دونك هذه 37,000 هذه كلها 37,000 دونك النجم نطلعوا لو يونيتي 37,000 سور 74 يجي 7.4 اختي. تري بيان. حاجه اخرى تو هذا واضح. علاش مش دخلنا لونطري فين؟ كيفاش؟ القاعدة مش القاعده تاع الكام فون دو بيريود ستوك انيسيال اون فالور بلس لي زونتري الكل اختي راه بلس لي زونتري الكل راه. نكمل باهي. توا الليفريزون ما عنديش. احنا صارت صورتي واحده ديجا صورتي واحده ما عنديش مي عندي لي ستوك فينال اون كونتيتي عندي. دونك من الفورمول تاع ستوك فينال اون كونتيتي ستوك فينال اون كونتيتي هي شنو؟ ستوك انيسيال اون كونتيتي 20,000 دونك بلس لي زونتري الكل لي زونتري الكل اون كونتيتي 6,000 3,000 9,000 يعطيك الصحة 14,000 دونك الا السورتي انا ما عنديش اما ستوك فينال نعرفو. ستوك فينال 6,000 دونك ستوك فينال ايكال ستوك انيسيال بلس انتري موان سورتي. فورمول دو ليكيليبر جينيرال دو ستوك كان السورتي ما عنديش نجمو نطلعوه كيفاش؟ السورتي بالموا نجيبها لنا بالبلوس و 6,000 نهزها غادي بالموا. دونك السورتي فاريابل ما نخليهاش بحذا فالور نجيبها لنا ديجا لا واش عليها هي بالبلوس تاع السورتي ايكال 20,000 بلس 14 ونهز لها من 6,000 بالسيني موان. دونك 20 بلس 14 دونك 34 موان 6,000 صافي 28,000.
28000. دونك اكس اللي هي السورتي ايكال 28000. هذه السورتي نتاعي 28000. بيان سور خرجت بالكام 17 الكام. دونك 28 فوا 17 صافي 476 1000. 28 وخرجوا 28. باش نطلعوا بطريقه اخرى زاد انا هي 28000. كيفاش؟ ما هو 28، ما هو دخلنا 6000. كي دخلنا 6000 ليكسيستون ولا 6000. اش معناها؟ معناها ليكسيستون كان صفر. تري بيان تري بيان. شوف صاحبكم واش قال؟ قال حتى كما نطبقوش الفورميل صاحبكم ذكي. لا صحيح يا ايش زاد. صاحبكم قال حتى كما ما نطبقش الفورميل هذه ما نطبقوهاش. انا عندي حاجه قال قلت شنو هي؟ قال لي شوف، قال لي انا دخلنا 6000 ولا عندي 6000 يعني كان عندي صفر. عنده الحق يعني خرجنا من الكل. يعطيك الصح. قال شوف قال شوف تبعوا الكلام قال دخلنا 6000 ولا عندي 6000. سي قداش كان عندي؟ قال كان عندي صفر. ما دامني دخلت 6000 وفي ليكزيستون ولا 6000 سي كان عندي صفر. دونك عندي 28. قداش خرجنا باش يولي صفر؟ 28. هذه لا دوزيام ميثود. شكون تكلم؟ عطاها لي الميثود هذه. حامد كلامش. تري بيان حامد تري بيان 1 تري بيان 1. باهي هذه فيش. دونك لا فالوريزاسيون تاع ستوك فينال زاد سو في بار لو كام فوا 17. دونك 6000 فوا 17 صافي 102000. هذه فيش ستوك تاعي. تري بيان. باهي باهي كملوا يا جماعة. باهي تبعوا معايا تبعوا. هذه سيري لاناليز دو ليفولوسيون دي ستوك. الكل عندكم ها. هذه السيري exercice donc numéro 1. exercice numéro 1. ايش بعتها مسيو؟ بعتها في نهارتها. هاي لك سيري. ايه في دي في Exercice numéro 1. On vous soumet les informations suivantes concernant la matière première bois de la société Moblia pour l'année 2011. Un stock au 31/12/2010. Stock au 31/12/2010. ستوك بتاعي دونك 39000. ستوك فينال بس هذا الفينال اون 2010 اللي هو الانيسيال اون 2011. تري بيان. دونك هذايا نفسه هذا هو ستوك فينال 2010 وهو نفسه ستوك انيسيال 2011. نباتوا عليه يعني نصف حالي. ها؟ اللي نباتوا عليه نصف حالي يعني تخلي تري بيان تري بيان. دونك هذاك خليناه البارح في 2010 اخر ليله في العام. ستوك فينال اول نهار السنه. ما بين 2010 و 2011 راه كالكو سيكوند. راه ما بين 2010 و 2011 راه منهم بعمرهم ما كانوا 12 شهر. ما بين 2010 و 2011 سيكوند واحده. هاك تاع نص الليل هذيك تاع ليله راس العام.
ترجمة ما فيش فيه الفوشيك. دونك ستوك عندك 39000. ستوك 39000. دونك عندي ستوك مويان. ستوك مويان. شوف انت لهنا انا ننصحك كي تسمع كلمة ستوك مويان في الجيستيون دو روتاسيون ديريكت تحط الفورمول تاع ستوك مويان طول. شنو هو ستوك مويان هذا؟ تري بيان. ستوك انيسيال بلس ستوك فينال سور 2. هذا ستوك مويان. عطاهولي لهنا 41 و500. دونك 41 و500. باهي. وعندي لي زاشا. لي زاشا كل عندي. هذوما المفروض يكونوا لي زاشا تاع 2011. لي زاشا اون 2011. دونك لي زاشا 2011 يعني من جا في ديسمبر 2011 الكلهم 288 و500. هذم اللي دوني لي عندي. هذم هما اللي دوني تروا دوني. باهي. أول كيستيون. Calculer le coefficient de rotation de stock de bois. Le coefficient de rotation en 2011. En 2011. Donc, coefficient de rotation. Le coefficient de rotation en 2011. Bon, je ne par formule. Donc, la somme des sorties en valeur, il y a le grand A majuscule sur stock moyen. Ben, بالنسبة للstock moyen عندي. Mais بالنسبة للsortie en valeur, c'est simple. La somme des sorties en valeur. Stock initial 2011. Plus les entrées, plus les achats 2011. Bien, moi, stock final 2011. Donc, عندي الكل. بالنسبة للstock initial عندي 2011. Les achats عندي. Donc, stock final عندي. stock final ما عنديش stock final. لازم نطلعوا stock final. شفت الجيستيون كيفاش؟ شوف لهنا عندي بروبليم. ما نجمو نخدمو الكوفيسيون دو روتاسيون الا ما نطلع سوم دي سورتي اون فالور. وما نجم نطلع سوم دي سورتي اون فالور الا ما نطلع ستوك فينال. شنو هي الحاجه اللي باش تخليني نطلع ستوك فينال؟ الفورمول تاع ستوك مويان. على خاطر هي فيها ستوك فينال. حتى كان جا ما عنديش ستوك انيسيال وعندي الفينال، الانيسيال نطلعو من ستوك من الفورمول تاع ستوك مويان. يعني هو عطاني ستوك مويان. بالله ما لقى ما يعملوا باش يحسب ستوك مويان يحط في الاكزرسيس، ما هو باش نستعمل ستوك مويان. تو البروف يتعب في روحه ويحسب ستوك مويان علاش؟ ما كنت باش تستعمل وتخرج ان كونو. دونك هنا اون بوز. ستوك انيسيال عندي 39 بلس ستوك فينال ما عنديش سور 2 ايكال ستوك مويان دونك 41 500. Donc, règle de 3, gestion كلها règle de 3. Donc, 39 000 plus stock final égale 2 fois 41 500. Donc, هذه تجينا 83,000. stock final égale 83 ونطرح منها 39. Donc, stock final égale 44,000. طلع شي ستوك فينال. تو نجمو à l'aide de l'équilibre général de stock نخرجو السوم دي سورتي اون فالور. دونك لا سوم دي سورتي اون فالور اللي هي لو غران تا ماجيسكول ايكال ستوك انيسيال عند انيسيال 39,000 بلس لي زاشا عند لي زاشا donc 282 500 moins stock final 44,000. Donc la somme des sorties en valeur égale de 177 500. هذا سورت دي سورتي. توا نجمو نطبقوا الفورمول تاع جيستيون دو تاع الكوفيسيون دو روتاسيون. دونك الكوفيسيون دو روتاسيون سوم دي سورتي اون فالور. دونك الكوفيسيون دو روتاسيون ايكال 277 500 sur شنو؟ ستوك مويان. عندي ستوك مويان دونك 41,500. دونك نجمو نطلعوا لو ستوك قداش يتجدد من مره. نعم
كيفاش خويا؟ الروتاسيون نحسبوها بالاغلبيه بالفالور. اي بالفالور نحسبوها، نخدمو كان بالفالور لان نخدموها. كيفاش اختي انت شنو قلت لي؟ مسيو عطيتك النتيجة. 6,68 donc ça fait 7 fois. 7 fois. Il y a 6,68 l'arrondi donc 7 fois. Donc le stock se renouvelle 7 fois pendant l'année 2011. Deuxième question. Calculer la durée moyenne du stockage. La durée moyenne. Simple. 3,60. مسيو نعمل 63 على 7. Très bien. Donc durée moyenne du stockage égale 360 sur 7. تعطيك بالnombre de jours. Donc 51,4. 51,4. هذه حتى كي نحب انا نطلعها بالضبط 51 jours et 0,4 fois 24 fois 24 heures. Donc 9,6 heures. يعني يبقى 51 يوم و9 سوايع. Donc, troisièmement, commenter le résultat obtenu, sachant que le coefficient de rotation du secteur est de 8 fois. السكتور الستوك نتاعو يتجدد 8 مرات، الباب نتاع الستوك يتحل 8 مرات في العام. احنا يتحل 7 مرات برك. تبان لي الرونديسمون 7 مرات، 6 فاصل. يعني مش باش نقول البروبليز اقل من السكتور. بيان سور دونك لهنا يعني اي Mauvaise politique de l'approvisionnement. très bien, mauvaise politique de l'approvisionnement en comparant la gestion de stock de l'entreprise par la gestion de stock de secteur. Et plus précisément, نحكيو على الفيتيس de rotation de stock. En fait, le coefficient de rotation شنو؟ هو الفيتيس de rotation. قداش يتجدد مرة؟ يعني la vitesse de rotation de stock de l'entreprise est plus ralentie que la vitesse bien que celle du secteur. واضح؟ نحكيو شوف لازمك تجبد لا جيستيون دو ستوك بيان لا بوليتيك دو لابروفيزيونمون. اما تهبط تحكي على جيستيون دو روتاسيون خاطر ماناش نحكيو على اكزامبل باساسيون البوزيسيون هنا فسهلتها لك. ماناش نحكيو على البوليتيك داشا، ماناش نحكيو اكزامبل على جيستيون كونتابل دو ستوك، نحكيو على جيستيون دو روتاسيون. لازمك تحكي تجبدها جيستيون دو روتاسيون. دونك لهنا مسيو معناها نقولوا موفيز كونتابل. la vitesse نجمو نقول يا اما بروبليم دو فونت ولا كيفاش؟ مسيو مش فما زوز، يا اما نقولوا بروبليم دو فونت ولا موفيز جيستيون دو ستوك. المشكله تاع الروتاسيون منين جايه؟ اي ريت البروبليم دو روتاسيون كي نحكيو على البروبليم دو روتاسيون حكيت فيها في مناسبه سابقه. هذه راهي جايه من حاجتين، تنجم تكون جايه من حاجتين، يا من الكوميرسون بروبليم كوميرسيال والا من جيستيونير دو لابروفيزيونمون. دو انترفونون دو بارتيسيبون، يا اما الكوميرسون ما يعرفش يبيع، يا اما الجيستيونير دو لابروفيزيونمون يطبق في بوليتيك باش اما يلزمك تفهم. تبعني بالباهي يا اختي، اللي لازمك تفهم حل واحد باش نجمو نقويو لا جيستيون دو روتاسيون. يلزم السوم دي سورتي اون فالور يزيد، معناتها يلزم هذا يزيد. السوم دي سورتي اون فالور ديجا فالوريزي اي فالوريزي بالكو فالوريزي. هذاك سي لا سوم دي سورتي اون فالور بالكو. هذاك سي لو كو داشا تاع المارشانديز فوندو، سي لو كو داشا تاع الماتير بريمير كونسومي، سي لو كو دو برودكسيون دو لا كونتيتي فوندو. يلزم الكو هذاك يزيد. كيفاش نزيدو بالكو؟ مش en fonction de coût unitaire، لا en fonction de quantité. يعني يلزم لا quantité sortante تزيد المرة الجاية باش تزيد الكو الكل. يعني il faut augmenter le coût de la quantité qui a quitté le stock, mais l'augmentation doit être en fonction de quantité مش en fonction de coût unitaire. يلزم هذا يزيد، يلزم السوم دي سورتي en valeur يزيد sous l'effet de l'augmentation de la quantité. على خاطر السوم دو سورتي اون فالور هو شنو؟ هو السورتي اون كونتيتي فوا الكو يونيتير. هكا ولا؟ انا لازم هذا يزيد مش بالزياده تاع الكو، لا
بالزياده تاع الكره خساره هذه راهي فايت افلاس يلزم يزيد بالزياده تاع الكونتيتي مفهوم هذاك راه لا سول سوليسيون اما الزياده تاع هذه اون كونتيتي دو بارتيسيبون فيه يا اما الكوميرسون يلزم يعمل دي بروموسيون يمشي يعمل سيرفيس ابري فونت يلزم كذا والا جيستيونير دو لابروفيزيونمون يلزم يجيب لنا سلعه رخيصه. Très bien. Donc, il faut améliorer la politique commerciale et il faut améliorer, en principe, la politique d'approvisionnement. هذوما الزوز هما اللي يقولوا لي لونتربريز. الزوز هذو يا يطلعوا لونتربريز يا يقضيو عليها. يا اما مش بوليتيك حسب البوليتيك كوميرسيال وحتى البوليتيك دابروفيزيونمون. انا كوميرسيال انا كوميرسون جو سوي ان كوميرسون. انا تجيبوا لي سلعه نمشي نبيعها. انا كي تجيبوا لي سلعه نبيعها. مشيت نبيع في الكالكولاتريس هذه ب 20 دينار نلقى الناس الكل تبيع فيها ب 15. انا مش مشكلتي العباد يبيعوا فيها ب 15 على خاطر هما شارينها ب 12 بينما الجيستيونير دو لابروفيزيونمون تاعنا شراها ب 14 جابها لي غاليه. يعطيك الصحة. دونك هذه مشكلة تابعة الجيستيونير دو لابروفيزيونمون. كيما تنجم الجيستيونير دو لابروفيزيونمون جابها لي ب 10000 كهو اما انا ما نعرفش نحكم على الكيونات ما نجمش نبيع. فهمتي ولا؟ يعني فما دو بارتيسيبون يا اما جيستيونير دو لابروفيزيونمون يا اما الكوميرسون يا اما الزوز. واضح؟ دونك لا فيتيس de stock de l'entreprise est plus ralenti que celle de secteur. يعني الفيتيس تاع ستوك تاع l'entreprise ما يمشي بشويه بارابور للسيكتور. هذه il faut نكتبوا بعد نكملوا ما بقاش سباس. il faut améliorer la politique commerciale et la politique d'approvisionnement pour augmenter bien pour avoir une somme des sorties en valeur plus élevée. واضح ولا؟ نعاود il faut améliorer la gestion ou bien il faut améliorer la politique commerciale et la politique d'approvisionnement pour avoir une somme des sorties en valeur plus élevée. L'augmentation de la somme des sorties en valeur doit être en fonction ou bien sous l'effet de l'augmentation de la quantité sortante. هذوما تكتبوهم وتكبتيهم لنا. باهي؟ déjà باش نبعث لك الفيديو اختي. sous l'effet يعني l'augmentation تاع الصوم دي سورتي يلزم يكون تحت تأثير l'augmentation de quantité. مش تحت تأثير l'augmentation تاع الكو unitaire. مفهوم ولا؟ يعني الكونتيتي اللي باش تخرج هي اللي لازمها تزيد مش الكونتيتي يزيد. باهي توا باش ندخلوا في اخر اكزرسيس نيميرو 2 هذا اللي حبيت نكتبوا معاك. نعم ديجا باش نبعث لك فيديو لازمك تعمل تيليشارجمون من اليوتيوب وبيان سور باش تعاود تكتب الكور كله تبعثهولك الكور نتاعك تكتبه تبعثهولك وهذه ديجا باش تعاود تنقلها. تهنى باش الليله يكون عندكم الفيديو الليله يكون عندكم فيديو كامل راه. اكتب هنا في التابلو. هاي باهي. هاكا واصل توا ساعه ونص الفيديو.
il faut améliorer. La politique commerciale et d'approvisionnement. Pour avoir une somme des sorties en valeur plus élevée. L'augmentation de la somme, bien des sorties, bien de la valeur des sorties doit être sous l'effet de l'augmentation de la quantité sortante. Car Monsieur Blay, اكتب لي الفورميل الكل بتاع gestion de rotation. gestion de rotation fait de presque 2 ou 3 formules. عندك le coefficient de rotation grand A sur stock moyen. Le grand A هذه راح somme des sorties en valeur. Durée moyenne de stockage 360 sur le coefficient de rotation. ما فما شيء. هذه هما اللي ديفورميو. باهي. نعم. ستوك موين ما فيها شيء. ستوك موين هي ستوك انيسيال لو ستوك فينال سور 2 والفورميل تاع ليكيليبر جينيرال دو ستوك. راه شوف اختي باش تبعث لك الفيديو راك باش تبعث لي خدمه كامله. خدمه كامله باش تبعث. Exercice numéro 2. مصور فيديو. Le magasinier de l'entreprise Akram vous fournit les éléments suivants concernant l'évolution de stock de marchandises pour les années N-1 et N. أعطاني tableau في N-1 و N ستوك au 31/12 N- هذا التابلو نتاعي خلينا نرسموه مش مشكلة. نجيبو الصيد. Ben, donc, désignation N-1 et N-2 et N. Donc, هذا ستوك وقتاش le 31/12 وهذا les achats اللي صاروا les achats ben total des actifs chiffre d'affaires ben هذوما 48,600 donc 337,900 861,000 donc 657,400 5200 412 500 914 200 et 701 800. Ben, هذا l'exercice نتاعي. اش قال؟ Calculer pour N-1 et N. أول حاجة le coefficient de rotation de stock. Ben, question 1. En N-1 باش نحسبوا le coefficient de rotation. Donc coefficient de rotation هي شنو؟
Donc, le grand A, il y a somme des sorties en valeur sur stock moyen. Et il y a somme des sorties en valeur. B. Donc, coefficient de rotation N-1. N-1. Un des stocks final 31-12. Donc, N-1. Le stock final. Vous voyez, en N-1. N. بالله خلينا نشوف l'exercice هذا. Monsieur توتال d'actifs هذيك يعني اللي خرجوها يعني سورتي. لا رد بالك لا هذه خلاها ساعة نوصلوا لها من بعد. نوصلوا لها. ب هذه ريت التابلو تبعني بالباهي ركزوا بالباهي لنا ركزوا زاد. بالنسبة لهذه ان موان 2 باش ان موان 1 ان موان 2 في التابلو بالنسبة لهذه ان موان 1 ركزوا بالباهي لهنا قال لي احسب لي لي كوفيسيون دو روتاسيون en n-1 et en n. En n-1 et en n. Le coefficient de rotation en n-1 est la somme des sorties en valeur en n-1 sur stock moyen. B. بالنسبة لهنا الصم نعم أنا مثله في تركيبي N-1 N-2. هي هذيك بدلها n-2 n-1 بدلها هو بدلها نعم سي مش كنت عطينا بريدي كونتينيتير بتاع كل واحد وطلعوها الناس كونتيتي شرطه وماشي لا مش لا رد بالك تبع معي عايش بالنسبة للستوك مويان هو ستوك انيسيال لو ستوك فينال سور 2 انا هو الانيسيال انا في ان موان 1 الفينال بتاع ان موان 2 اهو ستوك او 31 12 ان موان 2 ستوك او 31 12 ان موان 2 هو الانيسيال ان موان 1 donc stock initial stock initial en n-1 هو stock final en n-2 donc هو عندي donc 48600 لول stock final en n-1 هو stock initial en n-1 stock final هذه هي الانيسيال